كان بعتها، هذاك اللي عندي، ما عندي شيء. خدام حالته حليله ما ثماش، يمشي النهار تاع ب 10,000 فرنك نصرفهم نلقى طول ما نلاقوش، يعني ما عندي شيء. هاك شوف كيفاش الوضعية نتاعي كيفاش. عملوا لي خدمة على الاقل مولا بيتي يخدموا معايا يحميني معناها من الارهاب وكل شيء. ما نمشيش ندور عليها حتى باش صغير من ما عندي، ما عندي شيء، ما عندي شيء، ما عندي شيء، حتى مقرون ما عنديش باش ناكل. حاجة شبيه دارك، احكي شبيه دارك. داري مفرعه مشققه معناها من السقف حتى للوط حتى للسيس. انا كنت راعي كل شيء موجود على نورانك معناها ما قدرتش باش نعمل بيت اخرى معناها ونتوسع والكذا وكل شيء معناها. تشوف اراعي قداش نفرع بكل. فهمتني سيدي. انا نحب على شكون يعطيني معناها تحسين مسكن، ونحب معناها باش نريقل اموري، فهمتني سيدي. ونحن تعبين وما ثمش من نمشوا للمعتمد يقول بروا للشيخ، نمشوا للشيخ يقول بروا للمعتمد. واضح شكرا. احنا 10 في العيلة بطاله، 10 في العيلة بطاله، ما عندهم يخدم علينا بوه يخدم 20,000. لا تمشي هو للساقط توكل ربي وجبلنا الغنية يلعب نبات بلاش نريح. هاي في الاشياء هاي لا جري لا كبرتات وراح نوريك المعون نخرج فيه. هذه جنون ابن عودي مكان مازال حي. راح بطلت عليهم القران خش شوفوا في جنب. هذه موت 10 دقائق يرحم والديك، نحب تعطيني في التلفزيون يرحم والديك. هذه موت 10 دقائق، هاي سيدي، هاي المعون، هذا المعون تاع 10 دقائق، هذا ما نكسب. هاي خدمت عامل مع المشروع نتاع الكلي، خدمت نحاسب باش قسمت الدوير، دنا ترفك جنوة في رقم دفوه بلاوي 5 مليون بطال يرحم والديك. ها هي الشهادة قدامك، لا ما صدقنيش وشوف اعمالهم قديش، شوف اعمالهم قديش.